الحمد لله الذي صدق وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه القادة السادة البررة. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله. وقال النبي عليه صلوات الله وسلامه: أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. رئيس الحفلة الميمونة الكريمة وضيوفي الكرام وإخواني الأعزة المجاهدين في سبيل الله، إني أحييكم أولا بالتحية المباركة، تحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن من حسن حظي وسعادتي الكبرى أن أقدم أمام حضراتكم حول الموضوع أهمية الجهاد في سبيل الله والحاجة إليه في الوقت الراهن. إخواني الأفاضل، إنكم تعلمون ما هو الجهاد. إن الجهاد هو الذي يضمن عزة الإسلام وكرامته وغلبته وعصمة أهله وعفتهم وحريتهم وعظمتهم، وهو الذي تحيي به الأخلاق والمكارم والحضارة والمدنية والثقافة الإسلامية وقيم الإنسانية، وهو الذي شرع لإقامة حدود الله في الأرض ولإعلاء كلمته العليا في أقطارها ولكسر شوكة الكفر والمجوسية واليهودية والنصرانية التي لم تزل عبر التاريخ أقوى سبب لشيوع الظلم والفساد والفتنة وأكبر مانع عن قبول الحق والإصغاء إلى الدعوة الإسلامية. أسألكم أيها المستمعون الكرام، هل توفرت لنا هذه الأمور؟ هل لنا من عزة وغلبة؟ وهل لنا من حرية وعفة؟ وهل انمحى الكفر والظلم من بسيط الأرض؟ أسألكم أيها المستمعون الكرام، في من أنزلت هذه الآية المباركة: وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله؟ ولمن أنزل قول الله: هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله؟ هل كان ذلك مختصا بعهد النبوة والخلافة الراشدة؟ وهل قوله عليه الصلاة والسلام: أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله، مختصا بذاته؟ يا معشر الشباب، فليس لنا من سبيل إلا القتال مع هؤلاء الكفار والمشركين الذين يكذبون رسول الله ويتعدون حدوده ويفسدون في الأرض الفساد، كما أشار إليه قول الله عز وجل: ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض. يا معشر الطلاب، أفلا تنظرون ما هو بار الإسلام وأهله في أرجاء العالم؟ هؤلاء المسلمون في كشمير، وهؤلاء المسلمون في الهند، وهؤلاء المسلمون في البوسنة، وهؤلاء المسلمون في فلسطين، كيف يقتلون بغير الحق؟ كيف يظلمون ويعسفون ويغشمون بأيدي الكفرة الفجرة؟ كيف تهتك حرماتهم وتهتك أعراضهم بأيدي العلاة البغاة واعتدي على شرفهم؟ وهؤلاء المؤمنون إخواننا في أركان المحتلة. وهذا المسجد الأقصى والمساجد الأخرى والمعاهد الإسلامية لا يخفى علينا ما هو شأنها، فأين نحن عباد الله؟ إلى متى نكون في غفلة من هذا؟ ومتى نشعر بالحاجة إلى الكفاح والدفاع عنه وأهمية؟
أيها الإخوان المجاهدون، اغتنموا هذه الأهمية والخطورة، لأن الجهاد مختصر طريق الجنة. واقدروا هذه الفرصة السعيدة، واخرجوا في سبيل الله، وقاتلوا وجاهدوا أعداء الله والإداء. تدخلوا جنة ربكم وانطلقوا، فإنما هي إحدى الحسنيين، إما ظهور وإما شهادة. إلا تنفروا يعذبكم الله عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم، وإن تركتم الجهاد وأخذتم أذناب البقر سلط الله عليكم الذلة والمسكنة والهوان. وأخيرا أقول لكم ما قال عبد الله بن المبارك: يا عابد الحرمين لو أبصرتنا لعلمت أنك في العبادة تخذب. من كان يخذب جيده بدموعه فنحورنا بدمائنا تتخذب، وما علينا إلا البلاغ المبين.